السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في واحد الدرس جديد مختلف بزاف على الدروس اللي كنقدمو. هاد الدرس هذا كيتكلم على المقاومة المتغيرة. هاد المقاومة المتغيرة شنو هو الدور ديالها في جميع الأجهزة الإلكترونية؟ هما الأشكال ديال المقاومة بزاف، أنا فقط غنهضر لكم على هاد النوع هذا اللي هو المقاومة المتغيرة. هاد المقاومة المتغيرة كيف ما كتشوفوا هي اللي كتشوفوها هي اللي كتشوفوها معنا في الأجهزة الإلكترونية بزاف، بحال الراديو، بحال التلفازة القديمة، بحال بزاف الأشياء. هذه زر رفع أو خفض الصوت. هذا عبارة فقط عن مقاومة لديها ثلاثة أقطاب كيف ما كتشوفوا، القطب الأول والوسط وهذا اللي على اليسار. هنا عندي جوج ديال المقاومات مشتركين. أنا فقط غادي نحتاج عفوا أنا فقط غادي نحتاج هاد المقاومة اللي على اليسار، غادي نخدم لكم بها واحد المثال بسيط زوين. كيف ما كتشوفوا معنا هاد المقاومة عندها ثلاثة ديال الأقطاب. القطب كيف ما كتشوفوا الالوان، هنا قطب السالب اللي على اليسار في الوسط، وعندنا قطب على اليمين، قطب على اليسار اللي هو سالب. السؤال هنا مطروح: واش يمكنني نبدل الموجب بالسالب والسالب بالموجب؟ نعم. وفقط هاد السالب والموجب كيحدد لنا فقط اي اتجاه يعني غادي نرفعو فيه الصوت. مثلا الا خليتي الموجب الاحمر هو الاحمر والكحل هو الكحل، لان الموجب والسالب هما اللي في الاطراف، يعني الا دورتي لليمين غادي ترفع الصوت، الا قلبتيهم غيولي رفع الصوت هو اللي على العكس هو اللي على اليسار. يعني فقط مجرد يعني اتجاه لدوران الصوت. هذه اول حاجه. ثاني حاجه غادي نخدم لكم بها واحد المثال بسيط. غادي ان شاء الله غادي نجيبو غادي نشوفوا معنا هنا. نعم، هنا واحد البطاريه. غادي نجيبو ان شاء الله واحد البطاريه. هاد البطاريه كيف ما كتشوفوا معنا عندها حتى هي ايضا عندها موان وعندها بلس، يعني كتخرج موان بلس. وغادي نجيبو ايضا المقاومه المتغيره كيف ما كتشوفوا معنا، اللي هي رسمت لكم على هذا الشكل. وعندنا جهاز غادي نجيبوه سميتو الملتي متر. هو الجهاز اليوم ان شاء الله غادي نستخدمه في قياس الفولت. والفولت هنا مستمر، يعني تيار مستمر اللي كيكون المستمر هو اللي كيكون في البطاريات. اذا شنو غادي نديرو ان شاء الله؟ عفوا، لاحظوا معايا شنو غادي ندير. اول حاجه غادي نشد الطرف الموجب ديال البطاريه، غادي نلصقو مع الموجب ديال المقاومه. ناخذ لكم واخا تبدلوا هاد الاطراف ماشي مشكل، فقط هو كيعتمد على الاتجاه ديال الدوران. خليتيهم كيف ما هما، الدور على اليمين غتزاد الفولت الجهد الصوت، قلبتيهم غتولي تزيد الصوت هو اللي على اليسار. هو فقط اتجاه الدوران ديال هاد المقاومه. شنو غادي نديرو؟ غادي نشركو البلوس عفوا مع البلوس، بلوس مع البلوس. وغادي ان شاء الله نلصقو الموان الموان مع الموان. غادي يبقى لنا فقط خط الوسط. هذاك الوسط شنو غادي نديرو به؟ هذاك في الوسط غادي نجيبو هاد الموجب ديال الملتي متر. حنا ديجا غنكونو محددين الاشاره على الفولت، التيار المستمر ديال البطاريات. والمتردد كيكون في الضو في البريزات وداكشي. نشدو هاد البلوس هذا، نعم، غادي نلصقوه في هاد الوسط، نعم الوسط. والموان، الموان هو السالب، غادي نلصقوه مع السالب، يعني السالب ديال البطاريه مع السالب اللي اخترتيه انت، هذا وهذا ديال المقاومه المتغيره، مع السالب ديال الملتيمتر، يعني السالب الثلاثه بهم كيتشاركوا. الموجب ديال البطاريه مع الموجب ديال المقاومه، والموجب ديال هذه نديروها في الوسط، لانها اللي غادي تخرج لنا من هنا الفولت. من هنا غيخرج لنا الفولت باش يتقرا لنا في الملتيمتر، وغادي نشوفوا شنو ماذا سيحدث. اذا نطبقوا هذا الشيء، نطبقوا هذا الشيء عمليا. لدينا البطاريه لديها اتجاهان موجب والسالب. اذا الموجب ديال البطاريه هو هذا، البطاريه الموجب ديال هذا والسالب ديالها هو هذا. عندي المقاومه المتغيره هنا كيف ما كتشوفوا عندي جوج، ها هما سلوكه مصايبين. عندنا اللون الاحمر هو الموجب، واللون الاسود اللي هو السالب، وعندنا الوسط اللي هو الابيض. اذا شنو قلت لكم انا؟ السالب مع السالب، ها هما كيف ما كتشوفوا معنا هنا السالب، عفوا
آسف على جودة التصوير. السالب مع السالب، والموجب أيضا مع الموجب، الموجب مع الموجب. ان شاء الله ملي غنديرو التجربه غادي نعرفو شنو هو الدور ديال المقاومه. راه كاينه حتى في التليفونات، غير هي صغيره جدا، اخترعوا شي مقاومات تكاد لا ترى بالعين المجرده. اذا شنو غادي بقى لنا؟ الخط الوسط. غادي نجيبو الملتيمتر ديالنا، غادي نديرو على الفولت. حنا كنعرفو الفولت المستمر. هنا عندنا قياسات، حنا عندنا هاد البطاريه هادي الفولت ديالها كيفوت 2 الفولت، واقل من 20. يعني من الاحسن نديرو اكبر قيمه هي 20. كيف ما كتشوفوا معنا نديرو هاد الملتيمتر هنا. هاد الملتيمتر كيخرج منه ايضا حتى هو البلوس والموان. ديجا انا قلت لكم لي موان كيتشركوا فيهم كاملين، الموان ديال المقاومه مع الموان ديال البطاريه مع الموان ديال ديال الملتيمتر. هو لي موان مع الموان كيف ما كتشوفوا هنا. البوزيتيف اللي هو البلوس الزائد غنشركوه مع الوسط ديال المقاومه، مع الوسط ديال مع الوسط ديال اللي في المقاومة. هنا لاحظوا معي جيدا عندما أقوم بتدوير هذا القابس، لاحظوا معي عندما أقوم بتدوير هذا القابس، لاحظوا معي يعني كنزيد الفولت بالفاصلة. مثلا بغيتي هاد البطارية ديك تخرج، أنا عندي البطارية كتخرج 4 الفولت، انت شحال بغيتي 2 الفولت، كدور بشوية وكتحصل على 2 الفولت تقريبا. شوف 7 3 تقريبا 2 الفولت انا جبتها. مثلا بغيتي 2.5 2.13 2.12 ونشوفوا الماكسيموم، ندوروا الماكسيموم يعني 4.73. الماكسيموم هو ان البطاريه هي الجهد ديالها 4 الفولت ديالها 4.73. حنا هنا بغينا فقط 4 بلا 73 بلا حتى حاجه. نحاول نجيبها هي ولا تقريبا 2.1.0 تقريبا. يعني شنو الدور المقاومه؟ هي هاد البطاريه كتخرج لنا 4 الفولت، هاد المقاومه الدور ديالها هو كتخفض لنا الجهد لداك الشيء اللي بغيتي انت. انا كنهضر على المقاومه متغيره، كاينه مقاومات اخرين ماشي متغيرين فيكس، كتنقص لك الفولت على حسب شنو مكتوب فيها، لان المقاومات كيكون مكتوب فيها، الا ما كانش مكتوب فيها كيكون مكتوب فيها الالوان، وعن طريق الالوان يمكن لك تعرف شحال يمكن لها تنقص لك ديال الفولت. مثلا بغينا 3 مثلا فاصلة 50، شوفوا 52 51 50 وهكذا. يعني هاد المقاومة المتغيرة تقوم فقط بخفض أو رفع يعني الفولت، لذلك تظنون أنه يقوم بخفض الصوت لكنه يقوم بخفض الفولت، لذا فهو يتحكم في الصوت عن طريق هذه الميزة. فهي تجربة جميلة. يمكن لكم ديروها على الشارجور، ديري الشارجور في البريز. مثلا بغيتي تشارجي شي حاجة، بغيتي 3 الفولت، ركبوا مع المتغير وخرج البلوس والموان. الموان من لي موان ديروه في البطارية، والبلوس حتى هو ديروه في لي بلوس، يعني هو اللي كنخرجو من الوسط ديال المقاومة. وبقى تشارجي مثلا عندك بطارية كتشارجا ب 3.50، دير هاد 3.50، او مثلا ب2 الفولت او شي حاجة بسيطة، او تشارجي مثلا البطارية ديال 1.2 الفولت يعني 0.21 مثلا 3 جوج، هي حساسة جدا، 1 ثم عفوا 0 تقريبا وهكذا. اذا تقريبا كتبقى تعدل حتى كتجيب 1.2 وكتشارج داكشي اللي بغيتي. اذا شكرا بزاف على التتبع ديالكم. كنتمنى كيف قلت لكم هنا بلوس، ها هو البلوس مع البلوس، بلوس مع لي موان مع لي موان، والبلوس ها هو كديرو في الوسط، في الوسط ديال المقاومه. انا هادشي ما عنديش مريقل مزيان، كتبدا تريكل الفولت اللي خصك. الا ملي قلت لكم الماكسيموم كتخرج لك البطاريه اللي كتقيس لك الجهد ديال البطاريه اللي كتخرج. اذا شكرا بزاف، ونتمنى تكونوا استفدتوا واخا شويه شنو هو دور المقاومه. ماشي ضروري انكم ديروا في حالها، يعني فقط تكون عندكم واحد المعلومه هكا تستافدوا شي شويه. هنا عندنا 2 المقاومه، ديك الساعه غادي نفصلهم. الا لقيتو شي مقاومه يمكن لك تحيدها وتولي تسودي 3 ديال سلوك الاطراف،
وتسودي مع البطارية وتولي عندك مع الشارجور عفوا، وتولي عندك اللي كيخرج فيكس. شكرا بزاف، كنتمنى تخلينا واحد جيم واشتراك. السلام عليكم.